اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم عند قناة ارض موتشو. كما تنقولوا ديما، اليوم جبنا لكم هاد الحميزه اللي هي 1370 متر. هي كما كتشوفوا هي هادي جاية في الجهة ديال عين الشقاق على جنب الكودرون. كما كنقولوا هاد 1370 متر كتهضر على راسها. ها انتم كما كتشوفوا، يعني ما نحتاجوش نشرحوا اولا شي حاجة، كلشي قدامكم. فيها سكنه صغيرة، فيها البير، فيها الطاقة الشمسية، فيها السكنة هادي كما كتشوفوا على الشكل ديال الفيلا، يعني داكشي معتبر. ها انتم كما كتشوفوا، كما قلنا لكم هي السكنة كتهضر على راسها. هانتوما بالنسبة لهاد 1370 كما قلت لكم راها جات في الجهة ديال عين الشقاق على الكودرون. بالنسبة للطريقة ديال الكتابة، عقد بيع عن طريق المحامي. هي بالبير ديالها دايرة بالصور، داكشي فيها معتبر. هانتوما كما كتشوفوا ها هي كما تنقولوا خليها هي تهضر على راسها. بالنسبة لل finition كما كتشوفوا finition روعه، فيها داكشي معتبر. الناس اللي كتهتم راه فيها البير ديالها دايرة كما قلنا لكم بالصور، فيها هاد البلاصة ديال الدجاج، فيها هاد الارض. هانتوما كما كتشوفوا ها هي فيها كما قلنا لكم البير. هانتوما الكودرون فينا هو، هي نعتذروا على هذا التصوير لان ما صورناش بدينا، الملك هو اللي صور وصيفط ليا الفيديو نخدم عليه. ها هو السكنة هي هادي، ها هي. بالنسبة للثمن الملك راه قطعها تيقول شي 70 مليون، مازال كاين تفاهم ان شاء الله. للتذكير ان هاد الارض راها كما قلنا لكم راها عرشيه، عقد بيع كما قلنا لكم عن طريق المحامي للناس اللي مهتمة. هانتوما كما قلنا لكم راه الطاقة الشمسية ديالها بكل شيء. هانتوما فيها هاد الزويتينات هذا وفيها مختلف الاشجار. هي هذه الدخلة. بالنسبة لهاد التصوير هذا كانت التصوير شوية ناقص. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.